السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكان جديد اهو، تغيير. عشان الناس بس ما تحسش بملل فوق السطح كمان. النهارده ان شاء الله معاكم انا هشام، مدربة تنمية بشرية واستشارية علاقات اسرية. النهارده هنتكلم عن موقف الاهل من الاختيار. طبعا هحكي شوية كلمات بتتقال كده على الألسنة المنتشرة بين الشعب المصري. قبل اي خاطب عشان القطر ما يفوتي مش يفوتك بمعنى صح. على فكرة دي فرصة، ولو الفرصة عدت مش هتعرفي تلاقي واحد زيه. مش هنفرح بيك بقى يا ابني. فلانة اتجوزت وانتي لسه. يا ابن الحال، اصحابك عيالهم خلفوا عيال وانت لسه ما اتجوزتش. حب ايه وكلام فارغ ايه. اتجوز بنت خالتك اضمن. مش عاوزه شيء، مش عارف، مش هشيل عيالك قبل ما اموت. كل الكلام ده ناتج عن حب وخوف. تمام، احنا عارفين كده كويس جدا على فكره. يعني احنا عارفين ان الاب والام ناتج عن حب وخوف الكلام ده. بس ما ينفعش يبقى كل يوم نفس النظام. ما ينفعش يبقى كل ساعه وكل شكل كل ما يتفتح الموضوع نفس الكلام. يا هالي، الضغط على الاولاد مش هيسبب غير في حاجه واحده بس، انهم هيختاروا غلط. عاوزين يرضوكوا وخلاص، وبرضه هيعيشوا تعسة، حياة تعيسة بمعنى صح. ما اختارش شريك حياته مظبوط، مش عارف شخصية البنت، راح خطبها علشان انتي وافقتي عليها وخلاص. وهي نفس النظام، راحت وافقت عليها عشان اهلها وافقوا عليها وخلاص. مش عارفين شخصيات بعض، فبالتالي يحصل مشاكل كتير في الجواز. طيب، الاخطاء او هل اختيار شريك الحياة كتدخل من الاهل ينفع؟ ينفع تدخل الاهل في اختيار شريك الحياة؟ لا طبعا ما ينفعش. هو التدخل نفسه يبقى عن طريق الآراء، الاستشارات، الحاجة، أو بمعنى صح كشف الكوتشينة ليهم. أما إن أنا أفرض رأيي على ابني أو بنتي علشان يختاروا أو علشان أجبرهم على الجواز، فده مش في الإسلام عموما. لو هنتكلم في الدين فده مش في الدين، وهقول لكم كذا حديث بيأكد الموضوع. لو هنتكلم في الطبيعي والعموم فبدا برضو ده غلط. ان انا بمحي شخصيه عيالي في الاختيار، بمحي شخصيه عيالي في تحمل المسؤوليه، بمحي شخصيه عيالي في اتخاذ القرار. ان انا خلاص بجبرهم، انت جالك واحد يا بنت احنا كويسين وافق عليه. طب وهي فين شخصيتها؟ هو حضراتكم اللي هتعيشوا معاها؟ يعني والدتك اللي هتعيش معاك في البيت مع مراتك؟ يعني حضرتك وحضرتك في الاخر انتوا اللي هتتدبسوا. يعني حضرتك وحضرتك في الاخر انتوا اللي هتعيشوا. يعني حضرتك وحضرتك في الاخر انتوا اللي هتتحملوا الدوشه والنتائج اللي بتحصل من الحاجات دي. طب يبقى ليه انا ما اتحملهاش من الاول؟ ليه مش تربى عيالكوا على تحمل المسؤوليه، عن يبقى ليهم كيان، ليهم شخصيه، يعرفوا ياخدوا قرار سليم؟ ليه الاهالي بقى التدخل اوفر في موضوع الزواج، او موضوع الاختيار، او موضوع بمعنى صح التدخل في حياه عيالكوا بقى بشكل فظيع؟ مش عارفين او مش قادرين تسيبوا عيالكوا يعيشوا؟ ايه يا جماعه، في ايه؟ وانتوا مخلفين عشان انتوا اللي تمشوهم طول حياتهم؟ انتوا مخلفين عشان تربوا صح. التربيه الصحيحه ان انا احط ابني وبنتي على الطريق الصحيح واقول له امشي. لما تعوزني انا موجود، شوف طريقك. لما تعوزني انا موجود، خبره واستشارات انا موجود. اما مش ينفع انت اللي تمشي له الطريق، ما ينفعش انت اللي تمشي لها الطريق. انا بشوف بلاوي ام تقول لبنتها على فكره انت يا بنت انت مش تخليها ومش تفوتي له كلمه، خدي حقك تالت ومتلت. تاخد حقها تالت ومتلت من مين؟ ده جوزها. يعني بدل ما حضرتك تربيها صح انها تحترم جوزها وانها ما تعليش صوتها عليه وي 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 وهكذا، تروحي تقولي لها تخربي البيت انها مش تفوت كلمه وتنرفزه ومش عارفه ايه؟ ده ايه ده باي منطق ده؟ وتلاقي واحد مامته بتقول له اذبح لها القطه. يذبح لمين القطه يا حاج؟ ده مراته. يعني اذكر موقف كان برضه نفس النظام كده، بيقولوا ارها رجولتك، راح قايم بس راسها. هي دي الرجوله الحقيقيه، ان دي مراتك بمعنى اصح من ضلعك، تتحملها، ما تدخلش حد في حياتكم. كفايه كده تدخل يا اهالي. يا جماعه، يا كل اب وام، علشان خاطر ربنا وعشان خاطر عيالكم اللي انتوا اساسا بتدوروا على سعادتهم. لو انتوا فعلا بتدوروا على سعادتهم ما تتدخلوش في حياتهم. ما ينفعش تدخل غير لما هم يقولوا لكم تعالوا احنا عاوزين نستشير في كذا وكذا وكذا، ايه رايك يا ماما ويا بابا في الحاجه دي؟ غير كده ما تتدخلوش. ما ينفعش كل حاجه تتدخلوا فيها، كل حاجه تقول رايك، كل حاجه تقول مش ده من عمره ما كان خوف. فين متعه التجريب؟ فين ان انا اسيب ابني يجرب عشان يتعلم؟ فين ان انا اسيب بنتي تجرب عشان تتعلم؟ احطها في المسؤوليه، شيلي مسؤوليه. ده ايه؟ انتوا مش مخليهم يختاروا اختيار، حتى الاختيار مستنين عليهم. ونيجي نقول في الاخر هو عيالنا بايظين ليه؟ ما هو مش في جو في البيت اصلا متوفر ليهم اساسا ان هو يدوا قرار او يدوا راي.
كل ما حد يتكلم اقعد سكت، تفهمي حاجه؟ اقعد سكت انت مش فاهم حاجه؟ ولا روح شوف يا فاشل، ولا روح شوف لك صنعه، ولا مش عارفه روح شوف لك كذا، روحي اطبخي، ولا مش عارفه روح اغسلي، ولا روح اعملي. مفيش فرصه اصلا للقرار في البيت. طب وبعدين ازاي هما هيعيشوا او هيبنوا بيت واساسا مفيش جو بمعنى صح ينشئ شخصيه سويه، شخصيه تعرف تفتح بيت، شخصيه تعرف تشيل مسؤوليه؟ ازاي؟ انا عايزه افهم ازاي. الاهل، الاب والام اللي فعلا عايزين مصلحه عيالهم، الله يكرمكم محدش يتدخل في حياه عياله غير لما هم يجوا يقولوا له يا بابا احنا عايزينك استشارتك في كذا، يا ماما احنا عايزينك استشارتك في كذا. وانتوا لكل راجل وامرأة الله يكرمكم، الله يكرمكم، اسراركم بينكم، مشاكلكم بينكم، محدش يتدخل فيها، محدش يعرف عنكم حاجة. صلحوا مع بعض، اتخاصموا الاوض كتير، اتخاصموا في الاوض، ما ينفعش تروحي تتخاصم في بيت اهلك، ما ينفعش تروحي تسيب لها البيت وتنزل تشكي لمامتك، ما ينفعش. ايه الكلام ده؟ ايه الحياة الزوجية دي؟ هو كلمة زواج وكلمة طلاق بقت سهلة كده؟ اي حد يتجوز واي حد يطلق؟ هو في ايه يا جماعة؟ انا مش عارفة والله، مش عارفة. الواحد بيجيله مشاكل والله العظيم الواحد بيبكي منها بسبب خراب البيوت، تدخل الاهل، كل واحد شايف من وجهة نظره. ايه ده؟ انت بعملك كده ليه ومش بعملك كده ليه، واحنا مش هنسكت، واحنا كذا واحنا كذا، وانت بتخربي البيت ولا بتصلحيه؟ المفروض تعقليها، تتكلمي مع جوزها، تقعدوا تتكلمي معاه لوحدكم. البنت عامله معاك ايه؟ البنت مش عارفه ايه، طب ايه اللي حصل؟ تشوفي بنتك من وجهة نظر جوزها ايه. وانت نفس النظام، ما ينفعش تروحي تقولي ما والدتك تقول لك لا ده انت لازم تطلعها، لا ده انت لازم كذا، لا ده في ايه. انا عايزه افهم، انتوا خايفين على عيالكم ولا خايفين على ايه بالظبط؟ ولا هو تحكم وسيطره بس وفرض راي قرارات غلط بتحصل، وجهات نظر غلط بتخرب بيوت؟ ما هو ده كله العاب على، يعني اللي يعيب كله على شخصيه الولد والبنت. الشخصيات مش بتتكون من البيوت بس، يعني انت وهي شخصيتكم مش بتتكون عن طريق البيت. لو انت قريت واتثقفت هتعرف معنى كلمة ان ازاي اكون شخصية لنفسي، ازاي اخد قرار صحيح، ازاي محدش يمشيلي حياتي غير بمزاجي مش بمزاج حد. وانتي نفس النظام. يعني الثقافة مش ان انا خلاص يبقى انا متربية في بيئة معينة يبقى انا اخضع ليها. لا، على فكرة انا ممكن انمي نفسي واطور نفسي وي عشان انا اتحكم في حياتي بمزاجي، مش هخلي الناس هم اللي يتحكموا فيا. الله يكرمكم، التدخل يبقى التدخل صح، تدخل من وجهة نظر، تدخل اصلاح، تدخل تقويم، مش تدخل خراب بيوت. الاختيار، نرجع للاختيار. شوية نصايح للاهل كده علشان بمعنى اصح نخلص من موضوع الاختيار. اول حاجة لما اجي ابني او بنتي يختاروا بمعنى اصح شريك حياتهم، اتاكد من حسن اختياره كاخلاق ودين اتاكد من الحتة دي، وعيه بالاختيار السليم وان هو هيأثر على حياته، وثقفه كمسؤولية وخبرات سابقة عندك، وما تقللش منه. يعني انت تثقفه وما تقللش منه او منها. اتأكد من وجود توافق وتكافؤ بين اللي هو اختارها او بين اللي هي اختارته. لازم يبقى في توافق، وعرفه ان التوافق ده هيعمل ايه في المستقبل، ان لازم يكون في توافق عقلي وفكري واجتماعي زي ما احنا قلنا في الفيديو اللي فات. لازم تشوف اختياره ده ناتج عن قلب او على عقل. اختياره ده هل هو اختيار عاطفي فقط ولا اختيار عقلي ولا اختيار ناتج الاتنين. شوف هو بيفكر ازاي، عشان ممكن يحصل صراع بين الاتنين. لازم كل اب وام ان الاسلام او الدين حرم ان الجواز الغصب، وخاصة كمان في البنات. زي قال عن ابي هريرة رضي الله عنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا تنكح الايم حتى تستأمر، ولا تنكح البئر حتى تستأذن. قالوا يا رسول الله وكيف اذنها؟ قال ان تسكت. يعني لازم الاذن، يعني البنت مش بتتجوز غير باذنها. يعني احنا لو لفينا هنرجع للنقطة دي، ان اختيارها اذنها يا جماعة لازم تكون موافقة على الشخص ده. طب وموافقة بقى عن طريق رأيكم ولا عن طريق رأيها؟ عن طريق الاتنين. موافق عن طريق رأي واختيار مامتك للعروسة، ولا انت رحت وشفت العروسة واتكلمت معاها عشان كده فعلا وافقت عليها؟ الاتنين. الآراء اوكي مهمة جدا كآراء الوالدة او الوالدة عشان يبقى عندهم خبرة كويسة، بس مش هما اللي يقرروا. القرار غلط. القرار لازم هو اللي يتحمل المسؤوليه وهي اللي تتحمل المسؤوليه، عشان مش حد يرجع يقول لكم انتوا اللي اخترتوا، انت اللي اخترتها لي، مش عارفه ايه. لا ايه الدوشه دي كلها. تمام.
رقم 7، لو الابن او الابنه لو في اعتراض من الابوين على الاختيار، الحوار والتفاهم والعقلانيه هو ده طريقك. اقنعهم بعقلانيه، بلاش بقى التصويت ومش عارفه ايه والحوار الناتج ومش عارفه ايه. اقنعهم بعقلانيه، تحاور كويس يعني عرفهم انك فاهم في النقطه دي. انا مختار شريكه حياتي او انا مختار شريكه حياتي عشان كذا وكذا وكذا وكذا. طب انتوا السلبيات اللي انتوا شايفينها، السلبيات دي هل هي هتاثر في حياتي؟ اه هتاثر بنسبه كذا، خلاص انا هستحملها، انا اللي متحمل قراري. ده باختصار شديد حكايه التدخل الام او الاب في اختيار شريك الحياه او في الحياه عموما. يا ريت تكون وجهه نظري وصلت ليكوا، ويا ريت اتأثر بمعنى صح والناس تعمل بيها، سواء بقى ولد او بنت او سواء كأب وام. شكرا جدا، نشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه. مش تنسوا شير، تفاعل، تطبيق. الله يا هشام، السلام عليكم.